يابا نصيحة، صديقك اللي يلبس مناظر طبية وتشوفه بدون مناظر من بعيد، يعني لا تسوي له اي شيء، يعني لا تأشر له ولا تسلم عليه، اعتبره ما موجود. يعني هسه صار موقف واحد يعرفني ومن بعيد وانا ما لابس المناظر نازعها، دا باوع عليه اني، بس انا ما دا باوع عليه، انا صافن هيجي وزلمه هو بعيد ما دا اشوفه من هو، هو دا يشوفني ودا يسلم علي ودا يأشر لي واني ولا يمي. وبعدين انداريت عفته، يعني لبسته لبسه خيالية. فبعدين اجى علي دا يعاتبني، ليش يابا والله ما شفتك، ايش مدري اني انت هذا، يعني ما دا اشوف ما ادري، البس مناظر شفتني بلا مناظر. فرجاء احنا اهل المناظر بلا مناظر ما نشوف، تشوفونا من بعيد لا حد يعتب علينا. ذاك اليوم سلمت عليك وما رديت علي السلام، لبستني، غلست. ممكن يعني انا استغلها مرات البسك صحيح.